اهلا بيكم وحلقه جديده من صفا ترند، البرنامج اللي بيرصد ابرز القضايا المتداوله على مواقع التواصل الاجتماعي وارائكم وتعليقاتكم على المواضيع المختلفه. ملفنا في حلقه النهارده سقوط مزار كربلاء، بسطاء الشيعه ضحايا الخرافه والنصب. من كام يوم عاش العراق حادثه مؤلمه، وهي انهيار مزار شيعي على اطراف محافظه كربلاء العراقيه اسمه قطاره الامام علي. المزار الشيعي زي ما احنا شايفين موجود بين الجبال، وزي ما احنا شايفين المزار الشيعي موجود في مكان شديد الخطورة وأشبه ما يكون بقبر. طبعا ديوان الوقف الشيعي والعتبة الشيعية ما خدش أي احتياطات لما بنت المزار ده، وخلت الزوار دايما معرضين للخطر لحد ما حصلت الحادثة المؤلمة. سقطت حجارة على المزار ووقعت على الشيعة البسطاء، وكمان حصل انهيار أرضي عمل حفرة كبيرة وقع فيها ناس كتير. خلونا نشوف المشاهد دي من حادثة سقوط المزار الشيعي. اكيدك عافية بطل قولي الله بموت ابوي ما عنده وحي مجاني هسه ها اجي لك قولي الله بس قولي الله عينك حبيبي جاي الله يكون بعونكم. هاي يلا 3 زنبيل عاشت ايدك. هاي ثاني بصفك حبيبي اخو ابني ما اوصيك سبع انت ها انا قريب عليك حبيبي. هاي عمامك وخوالك كلهم هنا ان شاء الله. اشتغل حسين انا هنا ثانيك حبيبي. يلا ان شاء الله يلا شد حالك ماكو ان شاء الله كلكم عدين حبيبي. بطل ولك ابوك قاتل. مأساة كبيرة راح ضحيتها 7 أشخاص، 4 نساء ورجلين وطفل، ونجحت فرق الإنقاذ تطلع 6 ناجين من تحت الأنقاض بينهم 3 أطفال. طبعا بعد الحادثة كتير من العراقيين اتسألوا عن دور الوقف الشيعي والمرجعية الشيعية في تأمين الزوار وعدم وجود أي إجراءات سلامة في المزارات اللي بيبنوها في كل مكان. المغرد العراقي سعدون محسن علق وقال: في بلد غير العراق كان المفروض حادثة زي دي تهز الحكومة والرأي العام، لكن في العراق الأزمات بالجملة والموت مجاني، بتمر الكوارث واحدة ورا التانية وما بقاش حد مهتم. الرحمة للموتى وشفاء العاجل للمصابين والسلامة للمحتجزين تحت الأنقاض. لكن خلونا نشوف مشاهد تاني من حادثة سقوط المزار الشيعي. اسمع سيد القائد جاي يسوي احتياط. لكن حادثة المزار الشيعي مش بس كشفت الإهمال والاستهتار بحياة الناس، لكن كشفت كمان عن عملية نصب كبيرة على بسطاء الشيعة. المزار ده كان فيه بير مية، الشيعة قالوا إنه بير مبروك، وحسب زعمهم كان الإمام علي رضي الله عنه في معركة صفين وأصحابه عطشانين، فضرب بإيده صخرة فانشق بير شربوا منه. المعممين قالوا إن البير في المكان ده، وبالتالي بنوا المزار ده في المكان اللي شفناه بين الجبال، كأنه قبر بيهدد اللي بيدخله انه يدفن فيه في لحظات. وده اللي حصل للأسف. كان الزوار الشيعة بيدخلوا المزار ده ويشتروا منه المية اللي في البير اللي المعممين قالوا عليها انها مبروكة. خلينا نشوف. شرب الجيش من أتها وبقى هنا بهذا المكان أمير المؤمنين عليه السلام 4 أيام. التحقوا به 1000 مقاتل بهذا المكان، من كمل ال1000 مقاتل كمل مسيره الى معركه الصفين. من بعد التعريج اللي مشيت هذا اليوم ايش قد ناس شافت على قطارة النار؟ والله بالنسبه لي شافوا بهذا المكان كرامات عظيمه والعظمه لله، ووايد صارت كرامات هنا، يعني بيها مثل ناس عميان فتحت، ناس امراض سرطانيه، بركات. هذا الطين ياخذ من هذا الطين يدهن جسمه به اذا سرطان الله يفك من الشر، يدهن جسمه به مده 7 اسابيع، بالاسبوع يوم واحد
7 أسابيع يدهن جسمه بهذا الطين ومية قطارة وبركات أمير المؤمنين الشافة إن شاء الله. ان شاء الله. إيه. هاي نفس هي اي هاي طاسة حطينا للشرب. ولا صور المخدرات. المها بس زولنا شلون جايين انزل حبيبي. بالمناسبة البير ده غالبا ممكن يكون هو السبب في الانهيار اللي حصل بسبب رطوبة التربة واللي عملت حفرة كبيرة في الأرض. المهم إن في إعلامي عراقي اسمه حسام الكعبي راح بنفسه لمكان انهيار المزار الشيعي واكتشف مفاجأة إن البير ده اللي بيقولوا إنه بيشفي من السرطان زي ما سمعنا مش طالع من الأرض، وإنه عبارة عن عملية نصب كبيرة. خلينا نشوف الواقعة اللي سجلها الإعلامي العراقي حسام الكعبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الآن أقف فوق التلة مباشرة اللي سقطت قبل يومين على مزار القطارة أو قطارة الإمام علي كما تسمى أو كما يطلق عليها. هذا مزار القطارة، وهذه المنطقة بالضبط أنا أقف فوق التلة التي سقطت على الناس وتسببت بعدد من الضحايا. أكثر من 10 تضرروا من سقوط هذه التلة. طبعا الغريب بالموضوع أنه أنا شاهدت أشياء غريبة، وربما الفلاحين الخبراء بالزراعة الأخوة المهندسين الزراعيين يتفقون وياي. هذه المنطقة اللي هي بالضبط كما أشرت قبل قليل فوق المزار، اللي هي عبارة عن صخور وتلال رملية وما تعرف بالطارات. هذه المنطقة الآن بها الأرض بها نسبة من الرطوبة، وهذا يدل على وجود أنبوب من المياه أو ما شابه، لأنه احنا في فصل الصيف أكيد أمطار ماكو. بعد قليل رحنا يعني نريد نشوف باقي المنطقة، شنو ممكن نشوف، شنو ممكن نشاهد. هذه القطارة هي نفسها المفروض القطارة من تحت الأرض يعني يظهر الماء، وفجأة نكتشف القطارة العجيبة. هذه القطارة العجيبة يا سادة، هذا شوفوا أنبوب ماء محفور بالخفاء. هذا الأنبوب هو هذا القطارة العجيبة اللي يبيعون بها البطل الماء ب5000 للزائرين على انه ماء مبارك. هو محفور بشكل مخفي. شوف الجريمة باعوا. هذا البوري محفور جاي من بير، البير بماطور ومولدة بدون ما يشوف الزائر. هذا تحت الأرض الأنبوب الماء، ومن ثم ينزل هذا أنبوب الماء. طبعا كان مخفي هو تحت الأرض بس تم حفره. زي ما شفنا ماسورة جاية من بره المزار الشيعي وماشية تحت الأرض لغاية ما بتوصل للبير المبروك اللي بينصب بيه المعممين على الشيعة البسطاء وبيبيعوا المية بتاعته للناس. القطارة باللهجة العراقية هو مكان بيشرب منه الناس، وزي ما شفنا البير لا هو مبروك ولا حاجة، مجرد مية جاية من وصلة للمزار الشيعي، ويا عالم مية نظيفة ولا ملوثة. المغرد الشيعي باسم علق وقال القطارة عبارة عن كدبة ومفيش مية بتخرج من الصحراء ولا حاجة، بل النصابين مدوا ماسورة من المية ووصلوها للمكان عشان يوهموا الناس ان المكان مبروك والمية بتطلع من الصحراء، ويبيعوا المية الازازة ب5000 دينار عراقي. طبعا النصب بالمزارات الوهمية دي حاجة منتشرة جدا في العراق. المؤرخ العراقي علي النشيمي اللي كان بيعلق على مأساة المزار الشيعي اللي وقع على الناس في كربلاء على التلفزيون العراقي، قال انه كان حتى في واحد يهودي مات المعممين الشيعة عملوا له مزار وخلوا الناس يروحوا يزوروه
باعتباره واحد من أهل البيت. خلينا نشوف. بغداد في منطقة التوراة اليهودية اللي قريبة من الفضل والتفاح، يوجد قبر لواحد اسمه إسحاق ابن إسحاق الخضوري، وهو رئيس الطائفة اليهودية، دفن هنالك في الكنيس اليهودي اللي كان في منطقة التوراة. زين. لحد الأربعينات هو مقام لإسحاق خضوري وهو الحاخام اليهودي. جاء أحد الأشخاص قبل 30 سنة ومشرد حط لك قصة خضراء وقال لك هذا إسحاق بن كاظم، وصار مزار الآن. يعني أنا حتى قلت له بابا منين لك هذا الحكي؟ شنو إسحاق بن كاظم؟ هذا إسحاق خضوري، هذا كان كنيس يهودي وتقدم فرعوني. مآسي وضحك على عقول البسطاء ونصب ومتاجرة بالخرافات كانت نتيجتها هي الضحايا اللي راحوا تحت أنقاض المزار الموهوم المزعوم. نسأل الله السلامة لكل أهلنا في العراق. نشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.